السلام عليكم يا شيف. اليوم ان شاء الله غنشوفوا ان كاطو سميناه طرونش نوار اللي فيه ثلاثه ديال المراحل. المرحله الاولى هي ان بيسكوي فينونسي شوكولا، المرحله الثانيه اون غاناش فوندونت، والمرحله الثالثه هي ان شونتيي لاكتي شوكولا. دونك غادي نبداو بالبيسكوي ديما كيف ما ديما لو بيسكوي فينونسي شوكولا اللي غنحتاجوا فيه السكر سمول، لا بودر داموند اكفيل، بودر كاكاو اكفيل، لا فارين ولا لوفير شيميك، شويه ديال الملحه، البيض ديال البيض، شوكولا نوار 72 و لو بور نوازيت. دونك غادي ناخذوا لي ماتيير سيش كاملين ديالنا من الاولين، هي لا بودر داموند اكفيل، لا بودر كاكاو اكفيل، سكر سمول، لا فارين ولا لوفير شيميك، شويه ديال الملحه، ميلونجيو مزيان. اون فوا غيت ميلونجيو غنزيدو لي بلون، تيولي عندي ان ميلونج ليس. غادي نزيد لو بور نوازيت وغنزيد في الاخر الشوكولا. دونك اون فوا لو ميلونج بان ليا كيولي ليس، كنزيد لو بور نوازيت. سي بون. وغادي نزيد لو شوكولا ديالي. وغنعيطالي البسكوي ديالي في لا بلاك فليكسيبون وندخلوا يطيب درجه الحراره 170 لمده 15 دقيقه. دونك نعيطاليه شويه غليظ، ديما لي بسكوي يكونوا ان بو غلاظ ايبي باش في لي كاطو يكونوا باينين. دونك ملي كنعيطاليو على هذا الشكل كندخلوا للفران درجه الحراره 170 لمده 15 دقيقه وندوزو للمرحله الثانيه اللي هي لا غاناش فوندونت. دونك لا دوزيام ايطاب ديالنا في لو كاطو طرونش نوار هي لا غاناش فوندونت شوكولا اللي غنحتاجو فيها لا كريم، الزبده، لو شوكولا نوار 72% اكفيل و لو سكر انفيرتي. لا غاناش اللي غنديرو اليوم شويه ديفيرونت في الخدمه ديالها على لي زوطر غاناش اللي موالفين كنخدموا بهم. هادي غادي نخدموا لا كريم مع الزبده ايبوليسيون، وغادي نزيدوها على الشوكولا والسكر انفيرتي، كتكون عندنا اون غاناش تري ليس و فوندونت. دونك غادي ناخذ لا كريم ديالي، غادي نديرو ليبوليسيون قلنا ديال لا كريم مع الزبده، وغادي ناخذ الشوكولا نوار 72 مع لو سكر انفيرتي. دونك اون فوا غادوبلينا الزبده وتغلى لا كريم غادي نزيدوها على الشوكولا ولو سكر انفيرتي وندوزوها في الميكسور. دونك كتكون عندنا لا غاناش ليس و بريونت و فوندونت بيان سور. دونك لا كريم ديالنا غلات هي والزبده، غادي نزيدوها على لو شوكولا ولو سكر انفيرتي وكنديروا ليمولسيون على هذه الطريقه. ديما كنحركوها بشويه بشويه. دونك كما كتشوفوا لا غاناش لا كولور ديالها بريونت. سي بون، لا غاناش ديالي وجدات. لو بيسكوي فينونسي شوكولا ديالنا واجد. غادي نبدا في لو مونتاج وندوز للمرحله الثالثه من بعد. دونك لي دو زيتاب الاولين وجدناهم، هذا لو بيسكوي فينونسي شوكولا وهذا لا غاناش فوندونت شوكولا هي هذه. خدينا ان كادر درنا اون كوش الاولى ديال لو بيسكوي هنايا كما كتشوفوا. غناخذ اون بارتي من لا غاناش، غادي نايطاليها مزيان. ناخذ لو دوزيام بيسكوي ابويي ونكمل لا تروازيام كوش. ونسد بلو بيسكوي اللي بقى. سي بون على هذا الشكل هذا. وندخلوها للسورجه تشد في راسها تقطع وندوزو للمرحله الثالثه اللي هي لا شونتيي شوكولا لاكتي. لا تخوازيام ايطاب ديالنا في لو كاطو طرونش نوار هي لا شونتيي شوكولا لاكتي اللي غنحتاجو فيها جوج ديال لي زانغريديون اللي هما لا كريم وشوكولا اولي بيستوفيل. غنديرو اون ايبوليسيون ديال لا كريم. صافي اون فوا ليبوليسيون لا كريم كدار كنخويوها على لو شوكولا اولي وكنريزيرفيوها في الفريغو اون نوي. ابخي كنمونطيوها كتكون عندنا اون شونتيي لاكتي. دونك ليبوليسيون ديالنا دارت، غادي نخويوها على لو شوكولا اولي بيستوفيل. اون فوا يذوب الشوكولا كنا غادي نريزيرفيوها في الفريغو اون نوي تبات
حتى كتشد في راسها تقصح كنمونطيوها لو لوندومان ملي كنبغيو نخدموا بها. دونك ديما كنحركو مزيان تيذوب الشوكولا كامل ونميكسيو صافي ونريزيرفيوها في الفريغو. هذه هي لا غاناش مونتي ديالنا، غادي نريزيرفيوها في الفريغو وندوزو للمرحله ديال لا فينيسيون. دونك لي زيتاب ديالنا كاملين واجدين ديال لو غاتو طرونش نوار. لا شونتيي شوكولا لاكتي هي هذه، غادي نمونطيوها باش نكملوا بها لا ديكوراسيون. دونك ملي كتبات كتولي على لا تيكستور. دونك غنمونطيوها غير شويه. ديما قلت لكم لا كريم باش كنخدموا انايا لا كريم انيمال ما نخليهاش تمونطا بزاف، تكون غير شويه شاده في راسها صافي. ومن بعد لو غاتو ديالنا هما هادو لي زيتاب ديالو اللي قلنا بيسكوي فينونسي شوكولا وكاناش شوكولا فوندونت، قطعناهم على هذا الشكل هادو وديبوزيناه بالمقلوب هو باش غنكملوا لا ديكوراسيون ديالو. دونك لا كريم ديالي وجدات، ناخذ لا بوش. دونك لا غاناش لاكتي ديالي طلعتها، غادي نبدا في لا ديكوراسيون. دونك لو غاتو طرونش نوار ديالنا هذا هو الشكل النهائي ديالو. نتمنى يكون عجبكم وعجباتكم طريقه التحضير وطريقه التزيين وبصحه وراحه.